الماكلة اليابانية. كيفاش نطيبو الروز الياباني؟ اليابانيين كيعطيو قيمة كبيرة بزاف للروز وحتى ياكلوه بوحده، ولكن منين كتخرج من اليابان كتلقى الروز مختلف بزاف وصعيب تلقى الروز اللي كيبغيه الياباني. الروز المستعمل في اليابان هو الحبة القصيرة. إلا لقيت الروز الياباني الأصلي هذا هو الأفضل. إلا ما لقيتوش جربوا روز جابونيكا ديال كاليفورنيا ولا ديال مصر، راه حتى هو مزيان. أنا منين كنت ساكنة في اليمن كنت كنشري الروز المصري جابونيكا وكان فعلا بنين. في المغرب كان حتى روز ديال السوشي، ولكن غالي بزاف وما كننصحش بيه. من الأحسن تشري روز روند، راه كافي وزوين. أنا شخصيا كنت كنشري هذا الباكيطة في المغرب. وزيدون حتى الروز ديال ريزوتو ينفع. والماء مهم بزاف، خاص يكون ماء رطب بحال ديال سيدي يولي، ماشي الماء القاسح. والماء الرطب شنو هو؟